عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في ريفيو أخرى من الشانل نتاعنا 619 فيبرز. دونك المرة هذيا عندنا برودوي نتاع اس اكس ميني. دونك بون اونفان باش نعملو الريفيو نتاعي نتاعو بلوتو فيو كو بالرسمي داخلين عليه عندنا مدة طويلة عنا البرودوي وما عملناش الريفيو نتاعو وكل شيء. اي دونك فوالا دونك اليوم عندنا لا 6 ميني بون جديدة بالكل اللي هي لا 6 نانو. دونك دو شي 6 ميني. دونك لي 6 نانو هذه المعروف عليها. دونك براتيكمون كيما الاس 6 ميني اكس كلاس. دونك اللي هي اوتو سكوانك واللي فيها لا تكنولوجي يو اس اس دونك دو كونترول تمبيراتور اللي هي تقرا الاتوم تاعك معناها الكويل نتاعك السخانه نتاعو تعرف قداش تهز له ليكيد ووقتاش تهز له ليكيد تيل فاسون عمرك ما تشوف حتى دراي هيت. دونك فوالا دونك نشوفوا الباكي نتاعو شفما من التالي. دونك مكتوب عليه دونك 6 نانو كولور بلاك اتسيتيرا برودكسيون اون 2020 داير. بون هي ان فيت وقتها الواحد وصلني دونك عملناو في الصيف. دونك وقتها بدات اول ديسمبر القادم يهبطوا الفيرسيون فينال. هبطت في سبتمبر اكتوبر اللي تعدى. دونك براتيكمون توا مازالت ما في بالي مازال ما دخلش في المارشي تونيزيان مي باش نشوفوا اسكو بالحق يستحق ان تدفع عليه فلوس برودوي كيما هكا ولا. دونك اول حاجه باش نشوفوها دونك عندنا لي 6 ميني او اللي جينا في الباكو. دونك يوصلك 6 نانو اول حاجه. دونك توصلك كويل 06 6 ميني اي دي اي اللي هو الاتوميزر نتاعو. دونك 06 ديسك كويل ريزرفوار دو فوا ريزرفوار تيب سي يو اس بي كيبل يوزر مانيوال وارنتي كارد باهي. نيميرو دو سيري كود كيو ار باش لوثنتيفيكاسيون باش تشوفها. وهذايا الكود كيو ار الثاني اللي هو نتاع الابجريد نتاع اليوتيوب يوريك كيفاش تعمل لها ابجريد الفريم ورك نتاعو حسيلو. نشوفوا شنو عملنا في الباكي. دونك ولا نبداو. دونك اول حاجه باش نلقاو الكتاب هذايا. بون معليش سكوت لا الاول ولا باش نلقاو اليوزر مانيوال. برشا حاجات اخرين نشوفهم في المانيوال ديتيليزاسيون. بعثولنا اللي بالانجلي شنو كان منين التراديكسيون بالعربي شيء ما تبعثلنا اللي بالانجلي. ولا هذا يوريك براتيكمون كل شيء كيفاش تستعملها قداش من مره تنزل باش تعمل كذا قداش من مره كل شيء به. 6 ميني فيرست يوز انستراكشنز هذا يقول لك اول حاجه تعملها. بون نشوفوهم بيكو لازمنا نعرفوا. دونك اول حاجه يقول لك عبي الليكيد في الاتوميزر في الليكويد انا انستال عبي الليكيد في الريزرفوار نتاعك وانستالي الاتوميزر نتاعك في البوكس به. تاني حاجة press and short hold the fire button to start به. تنزل على البوتون فاير باش يطلع الليكيد اتسيترا. ومن بعد تستنى مدة يعطيك كونتور. هو نورمالمون تستنى مدة اللي هي باش يتعبى فيها بلوتو باش القطن يشرب الليكيد. ومن بعد يقول لك the device is ready for use. من بعد نجم تستعمل الديفايس نتاعك وجوك به. نلقى ثالث حاجة هذايا كتاب يحكي على ال ADA V2 coil set اللي هو يوريك الاتوميزور الجديد نتاعهم فهمتني الديك نتاعو على ماوس بيس اللي هي الدريد تيب نتاعو ولا. من بعد اخر حاجه اللي هي الوارنتي كارد اللي ولا كارت جارانتي نتاعك وكل شيء به. خليو هذوما الزوز الكل بلوتو اكوتي. دونك نشوفوا البوكس نتاعنا. دونك فوالا بلوتو البود نتاعنا. دونك هذه البود نتاعنا فريمون 6 ميني
معناها لو ستيل نتاع لي برودوي نتاعهم باقي نفسه كيما جي كلاس كيما كذا، حاجه ياسر مزيانه وحاجه يونيك، معناها ما فماش حاجه تشبه لها كوا في المارشي. كولور ياسر مزيانه، دونك سامبل، فما لي كونتور هذوما اللي يلمعوا الغوفلي نتاعهم مع الضوء مع كل شيء ياسر مزيان. دونك اس اكس ميني مكتوبه منا، دونك يقول لك اللي هو معناها 900 ملي امبير اللي هي الباتري نتاعو، واللي لا يدي اللي هو النيميرو سيري نتاعك نتاع البرودوي نتاعك. وعندك كذا الريزرفوار اللي تعبي منه الليكيد باش يطلع منه في الاتوميزور. دونك هذه جوست دو بروتيكسيون باش تحطها تنحي كل شيء، خليوها كوتي. دونك عندنا الريزرفوار نتاعنا فوالا، ميم حلين وتسكير كلي بليت شويه، معناها تيلمون الميكانيزم فماش جو كبير ياسر لهنا، ولا متخافش معناها كوز دو سخانه ولا حاجه يوسع ولا حاجه، فماش جو جمله معناها بريس. دونك تولي تعبي الليكيد نتاعك منه فوالا، يتجبد بالبامب هذي. دونك من البامب يوصل لهنا، فما ميكانيزم حاطين نتاع بامب ولا يتعدل اللاتو نتاعك. باهي هذايا نعبيوه من بعد شويه، جوست نكملوا نشوفوا شي يجي معاها البود هذايا. دونك فوالا جينا هذايا فيه نشوف شو وسط الاتوميزور نتاعنا اللي دا اي في 2 معاه دريب تيب اخرى ابارامون ياسر مزيانه داير الصوره بالحق مزيانه، انا تعطيك لامبرسيون تاع تو ام تي ال فريمون اللي مستنسين بهم نشوف فيهم قدام وكل شيء، كثر معاهم ضربه بالتيم وكل شيء. دونك هذه الكويل اخرى نورمالمون 06 اي فوالا 06 اون اس اس 316 هذيا. من بعد يجينا معاه اللي هو اخر حاجه لو كابل يو اس بي، حبش يهبط حيل عليه نحلو مشكله الاخرى. فوالا كابل يو اس بي تيب سي اللي هو في الشارج تلقاه من لوطه نورمالمون، فوالا تتشرج من لوطه تيب سي فوالا. باهي نحط جوست اللي حاجتنا بيه اللي هما هذوما، هذي انا عرفت اسكم تحقوها ولا مي فوالا كويل دو ريشونج. با ديجا تنجم تشري معناها لي كويل نتاعك وكل شيء تجيك معناها واحدة كاملة هكا فيها هذوما 06 هاي لي كويل 06 فيها حكاية 5 كعبات 5 بيس فوالا 5 كعبات كويل. تنوريها فوالا 5 معناها ديسك كامل بالكويل بالقطن بكل شيء، مش هذا ماهوش معناها كونستركتيبل معناها انك لفات باش تعاود القطن وحدك وكل شيء، مي كمان فما سوليوشن هذه كوتي تنوريه لكم بعد شويه. دونك فوالا توا نركبوا الاتوميزون نتاعنا فوالا. دونك هذه البوكس كامله اون ديري كابوس عرفت. دونك نشوفوا البلاتو نتاع فوالا. دونك لي زافلو نتاعنا عندنا جوست نقبة فوالا اللي هي سواء تحل بها كعبة سواء زوز واحدة وانتي باش تختار. دونك عنا من بعد الديسك اللي هو اللي كيما لقيناه نديرو شونج اللي حبيت نجم نبدلوها تو مومون. باهي نتبعوا لي زيتاب الساعة أول اللي قلنا عليهم بكري في المانيوال دي لوتيليزاسيون. أول حاجة أنا باش نبدل دغيبتيب بالرسمي نستنى فيه دغيبتيب هذا تيمو
فوالا يركب من البارتي للتيم اللي فيها فيلتاج. دونك فوالا تشوف فيه الفيلتاج بانيل جوانيت لا حتى شي جوست فيلتاج لهنا من التيم. فوالا هذا فلو نحيو يبي هذه تكون الباد نتاعنا الكل باين. قاعدين توا نعبيو الليكيد نتاعنا ونجربوها وكل شيء ونعطيو الراي نتاعنا. دونك نتعداو توا كيما قلنا باش نعبيو الليكيد في الريزيرفوار نتاعنا باش نجربو اول معناها باش نجربوها الماكينه ونشوفوا كيفاش ديمارش نتاع اللي تخدم بها. دونك اول حاجه هذا الريزيرفوار نتاعنا كيما قلنا نقبه هيك ندخلوا منها الليكيد. دونك باش نستعمل نعرفش هايز دريمر ما برا هايز دريمر مي 6 ملغ كهو هيك براتيكمون موجود في تونس. واحنا نعرفوا انه في بسد نيكوتين تحبك معناها تلوج وكل شيء، مي حتى ب 6 ملغ جربت قبل وكل شيء بالحق تعطي حكايه مزيانه على الاخر. دونك هكا كيكا جوست باش نوريك ما عنديش في دير برشا توا. دونك بيسي هكا هلا جوست فكي خاطر الحاجة الخايبة انه تشد بلاصة الصويبة وبلاصة الليكيد وكل شيء. دونك فوالا مسحناها حلوها 5 فوا اي 6 ميني. هيدا اي مود دراي هيت اون. فوالا مود نورمال. ننزلو اول حاجة بوتون فاير كما قلنا بكري نو ليكويد. شو باش يعمل توا؟ فوالا يهز وحده توا في الليكيد. تجاكم تسمع الصوت توا. قلنا انه باش يستنى 60 سكوند نورمالمون بجوست نستناوها انه القطن يشرب بالكدا باش معناها باش يكون يسير اللي مش باش يضربك حتى كعبة دريهيت معناها تبدا تكح وكل شيء. دونك تستناو انتوما الكل نرجعو. تستناوها تكمل. ريدي قالك سي بون حاضرة توا تنجم تبدا تكيف على روحك. باهي نبداو نشوفو من بعد فما المود 1 2 3 تحل ساعة 1 2 3 تسكر ثم 1 2 3 4 5. دونك عندنا الشت داون هذه باش تسكرها تنزل تكونفيرمي. عندك الابديت هذه تنزل هذيك كيف باش تعملها الابجريد نتاعها. عندك البرايتنس من 3 فما 5 تختار قداش. فوالا 1 2 3 4 5 فوالا بون 5 كيسر نقصو نرجعو 3 سافا. لا
اوتولوك هذه تتسكر وحدها وكل شيء. help dry test where is this one exit اللي هي تخرج. بالنسبة تنزل البوتون الفوقانية دونك تبدل لي مود نتاعك. البوتون الفوقاني عندك نورمال، عندك ورم فيب اسخن الفيب، كولد فيب ونورمال فيب. باهي نجربوا نورمال توا ونشوفوها معناها اش تعطي. مزيان. باهي عندنا حاجة أخرى باش نقولوا عليها اللي هي وقت اللي تبدا قاعد تبابلي كل شيء وقاعد تفايري او ميم طون. دونك فما بامب قاعده تجبد الليكيد او ميم طون وقت اللي انت تفايري. اسمعوا الصوت كان تحبوا يتابر فماك الفيبراسيون صغيره معناها تبدا تكيبي وتفيبري في يديك معناها خاطر البامب قاعد يخدم يهز في الليكيد معناها او ميم طون انت تجبد والليكيد قاعد اون ديري في الار دي معناها قاعد تصب في الليكيد وتجبد او ميم طون معناها اللي هي حاجه امور سافور طياره على الاخر. عندي تخوا ولا تسكرت باهي. اما رجله بلاديه تو باغ اكزومبل انا كهون جربت لقيت حكايه زايد برشا بالنسبه ليا اونتر 20 و 25 سافا معناها ان توكا ماهيش باش تعمل درايهيت فيكو معناها تسلق وحدها وتوقف عليه الباب معناها كان فما درايهيت باش يجي تعدي الدور مزيف معناها ادفى شويه البيت نتاعها. فاب امتيل طول معناها بيور امتيل قاعد في كولد فيب معرفش فما اديسيون كان فيها كولد فيب جربتها قبل ما هذه كولد كهو باهي. دونك شنو اخر في الماكينه دي عندنا دونك جوست حاجه باش نوريوها اللي هي بالنسبه لهذوما اللي هما البلاتو كل شيء. دونك حتى كان يوفى عليك الكويلات وتوفى عليك كل شيء وما عندكش منين تجيب دونك فما دي اي واي هذايا اللي هو دي كويل في وسطهم قطن تركبهم ديريكت في الديسك اللي هي معناها اون ديري تعمل في مونتاج واحد مي مونتاج حاضر ترجع معناها الباكيداش في وسطه دي كويل اللي هما ذوكم القطن هذاك دونك والديسك الفوقانيه اللي هي هذيك اللي داير بها الواحد. دونك نجربوا احنا توا باش نوريكم معناها دو كوا يساجي في سافيسا معناها واش نجم تستعملها كيتو بون مش مشكل. دونك تتنحى تو سامبلومون الكويل نتاعك هكا. دونك عندك لي بات هذوكم باش تدخل الكويل هكا وتنحي لي بات باهي. الوغ فيت في ديا نبيو اكزامبل معرفش قداش مكعبة تجي في الباكو هذايا مي فريمون ظاهر اسي باش يشدك بريود طويلة خاطر الكويل هذيا مرة كيف بها في معناها الكويل الديسك كويل نتاعهم معناها فريمون فابي بريسك معناها شهر كامل في ليكيد معناها ماهوش سكري بون برشا عادي ليكيد عادي معناها في 6 ملغرام شهر كامل معناها شهر ونص ظهر لي ميم اكثر من شهر ونص معناها ما قالتليش اي راسي معناها باقي تكيف سافور واصل كل شيء واصل. دونك اللي عليك تعملو انت كي يجيك هذوما دونك نحي هيك تو سامبلومون تجبد الكويل نتاعك دونك منا نحيها الكويل كاريمون نحيها ولا تدخل هذه ونقب في بلاصتها تعوجها منا وتقص وترجع الديسك هذيا اللي هي الديسك هذي جوست ابخي. دونك الحكايه
سامبل على الاخر، اي واحد ينجم يعملها، جوست فيديو صغيره معناها، ولا يتبع اللي قلت له كهو معناها فات الحكايه. دونك فوالا هذه هي دونك لي 6 نانو تو سامبلومون معناها، مش باش نطولوا ياسر ريفيو باش نقعدوا نفسروا برشا. دونك جوست نعملوا جديد اخرين ونقولوا شنو هما لي بوين تاعها البوزيتيف و لو بوين نيجاتيف. دونك فوالا بي سي بون، هذه هي دونك في الريفيو فيس عملناها نتاع لي 6 نانو. دونك باش نحكيو توا على الحاجات الباهيه والحاجات الخايبه اللي لقيتها في لي 6 ميني لي 6 نانو. دونك اول حاجه باهيه كالعاده بالحق ديزاين نتاع لي 6 ميني حاجه ياسر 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 حلوه. ديجا لاتو والبوكس كل واحد معناها حاجه ياسر مزيانه، كل حاجه وحدها بلوتو. ديزاين دونك دراي هيت استعملت البود هذايا بوندون، مش هذه بون واحده اخرى، مي استعملت ال 6 نانو بوندون ظهر لي 6-7 شهور. فريمون بالحق اونيتمون حتى مره ما كليت دراي هيت حتى بالغلط ولا 4 دراي هيت. دونك ثاني حاجه سافور بالحق، ميم سي لاتو الديامتر نتاعو ياسر صغير وكل شيء، مي كوتي سافور بالحق عالمي سورتو وقت اللي معناها او ميم طون قاعد تجبد للكويل، قاعد تجبد بلوتو في الليكيد للكويل وقاعده تفايل او ميم طون. هذيك الحاجه الباهيه على الاخر اللي تخلي سافور بلوتو كيكا. البامبينغ نتاعو ناجح على الاخر معناها لي ليك معناها لو فيت انه قد الكونتيتي وقت اللي كونترول الكونتيتي نتاع البامب يتوصل الليكيد معناها الليك ما فماش كاريمون معناها قاعد تتكيف من غير لا ليك لا دراي هيت لا حتى شيء خويا. بالنسبه للفابوتور هذوما اكثر مشاكل معناها عند لي فابوتور، جوست قد لو بوين الوحيد اللي هو معناها دي العباد اللي يتكيفوا بلوتو ام تي ال كو دي ال، ميم ار دي ال ينجموا يقدروا يحهم فيها، مي الاكثريه ام تي ال. ابار تو سا اش عندنا اخر، عندنا فوالا الدهينه البينتينغ نتاعها. دونك حاجه قاعده والله الاخرى كان بون ما جبتهاش معايا تو باش نوريها لكم، مي قعدت عندي كما قلت 6-7 شهور ما عمرها ما تجرحت ولا حاجه. دونك هذيك هي حاجه باهيه اخرى. شنية اخر جوست هذه راهي تنجم تتقرقش لك شوي لا 6 ميني كهو، مي البينتينغ نتاعها عليه راهو طياره على الاخر فهمتني. شنو اخر. دونك هذيك هي بود ياسر مزيانه كوتي معناها رابور كاليتي بري و ميم طون سافور ودرايهيت لي وكل شيء معناها تلوج اخر يا معلم. كاو جوست لو بوين نيجاتيف الوحيد اللي هو الباتري نتاعها 900 ام اش معناها 900 مليون امبير كمان بالنسبه لواحد تونسي اللي هو مصباح اللي يجبد معناها حكايه فارغه معناها باش تشارجيها مرتين ثلاثه في النهار فاسيلمون فهمتني. مي مرتين ثلاثه وقت اللي جوست تكيف في الفري بيز معناها 6 ملي جرام ولا 9 ملي جرام ولا اللي هو راك شد روحك باش تشارجيها برشا. مي وقت اللي تكيف سيل نيكوتين معناها تعمل 8-9-20 جبده معناها وتكي على جنب راهي تشدك نهار كامل معناها فاسيلمون بالكدا معناها فهمتني. دونك فوالا ماذا بيه اللي يشريها معناها ننصح بها على الاخر الماكينه هذيا فهمتني. مي لو بوين الوحيد انه بالحق اعطيها حقها باش تقول عليها حاجه باهيه، تكيف عليها سيل دو نيكوتين وكهو معناها ما بارسا ما فما حتى شيء. دونك ابار هذا ما عندي ما نزيد. دونك ديك هي كانت ريفيو صغيره وان شاء الله تنفع ان شاء الله بلوتو وصلت فيها انفورماسيون مزيانين. دونك كما العاده ذاك هو الفيديو نتاعنا وكل شيء، وان شاء الله تكون عجبتكم الريفيو نتاعنا وبلوس، وان شاء الله في ريفيو اخرى.